السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله وصفة رمضانية هنقدم لكم سليلو مغربي. كنتمنى عجبكم ان شاء الله. بقاو معايا نشوفوا طريقة. مقادير اللي عندي موجد هو نص كيلو من دقيق محمر فرن، 125 غرام ديال دقيق مقلي بالزيت، 250 غرام كاوكاو توا مقلي بالزيت ومطحون، اللوز 250 غرام محمر فران ومطحون، نص كيلو من الزلجلان توا محمر ومطحون، 200 غرام ديال السكر كلاصه، كاس معمرش زبده مذوبه، نص كاس من العسل، قبصه ديال الملح، ملقه كبيره من القرفه وملقه كبيره من النافع. اول حاجه اللي غادي نديرو غادي نوجدو كاوكاو، غادي نديروه بزيت بارد وغادي نقليه فوق النار. الحاجه الثانيه هو اللوز، غادي نحمروه في الفرن مره كنشوفو ياك ما كيتخرج، كنتحركو شويه. من بعد عندنا الزلجلان حتى هو مره كنتحركو باش ما يتخرج، كنحمرو شويه وصافي كنخرج من الفرن. من بعد عندنا نص كيلو من دقيق حتى هو مره كنشبع عليه كنشوفو ياك ما كيتخرج. من بعد عندي 125 غرام من الدقيق، كنديروه في كاسرونه، كنزيدو ليه شويه ديال الزيت باش يتخطى الدقيق، وغادي نقلي شويه وصافي. هو زلجلان ودقيق فران، ملي كتشوفوا معايا كنتحركوا في هذا الشكل هكاك، شويه دقيق حتى هو كنشوفوا ياك ما كيتخرج. الدقيق تقدروا تحمروه في الفران ولا في كوكوط، خلي بغيتو اللي كتجيكم سهله يديروا. هو الدقيق ملي كنقلي كنخلو مزال شويه وغادي يكون موجد. حاجه اخرى هو الطحان، غادي نطحنو زلجلان في هذا الشكل هذا، ما كنطحنوش بزاف غير شويه وصافي. من بعد عندنا كاوكاو واللوز حتى هما كنطحنهم غير شويه، اللي بغى يطحن بزاف كيطحن بزاف، اللي بغى يطحن غير شويه باش يكون مقرمج وصافي. في الاخر عندنا كاوكاو حتى هو غادي نطحنو، من قبل كنتسناو يبرد يلولا ومن بعد نطحنو كلشي. اخر ملي عندنا كلشي موجد، كاوكاو لوز كلشي مطحن محمر، غادي نبداو نخلط المكونات ديالنا. الاول كنغربل الدقيق، ضروري حيت ملي كنحمروا الدقيق كتكور وخاصو هربه ليا الاولى. من بعد غادي نزيدو سكر كلاص نافعه والقرفه حتى هما غادي نغربلهمش. نزيدو حتى قبصه ديال الملح ونغربلو. مكونات اخرين اللي غادي نزيدو هما الزبده مذوبه، دقيق مقلي، وغادي نبدا نخلط.
من خلطات شويه مكونات اللي درتو قبيله. غادي نبدا نزيد مكونات اللي بقاو، هما كاوكاو، زلجلان، لوز، العسل. اللي بغى يزيد العسل باش تكون شويه السليلو ديالو قاص يزيدو كاس عامر. نخلط بهذا الشكل هذا، نخلط مزيان باش نخلي هذا الكرات اللي كيدير لينا دقيق ونكملو. كنتمنى عجبكم الفيديو ديالي، يديروا ان شاء الله ابوني، لايك، بارطاجاو. شكرا لكم بزاف، مع السلامه.